طار دور حديده من نشال زول الفريق. فتق وفتق الليلة جوا خالص يا صاحبي. يا زول، في زول قلنا لا يا جماعة، الكلام ده ما بيبقى، قال بيبقى. هي الشغل ده ما بيبقى، تنط ترجع ورا. قال ما راجع قدام بس. تمكنت قواتكم الباسلة من سيطرة على مدينة مستريحة كاملة مكملة يا صاحبي، وجغم فلنقايات موسى هلال. موسى هلال ده يا جماعة هنا ما خلينا حاجة ما عملنا له. الزول ده رسلوا له جديات، رسلوا ناس يتكلموا معه، الناس يا صاحبي ما خلوا له باب ما طرقوه. يا زول ما تشوف عصاية الأمة، يا زول موت الجماعة يرس أهلك ديل كان غلط تمشي معاهم. الأولاد ديل خلاص ثاني بقى ما بدأوا وصلوا ده. أولادك، أولاد أعمامك، ناسك كلهم، قبيلتك، أهلك، قريتك، أسرتك الصغيرة ذاته كلها في الجاهزية الصفوف الأمامية قدام يا زول. ما تخرب للناس يا زول، عفى الله عما سلف. بسكر راسه ده. جيش واحد، شعب واحد، نحن البرهان، دنيا بتاع يا زول. الناس جلوا 6 شهور، سنة، سنة ونص، سنتين، يا عمك أبرد آمن راي. لا بعد ده كله يا صاحبي عمل له فرنقابي يا مان، بقى يطلع برا يا صاحبي، اوف اوف، يمسك له ميكروفون ولما لا طالع ولا فلنقايات كبار كده من اعمامك زيه كده يا صاحبي، ويهدد ان احنا نعمل واحنا نسوي. وين الكلام ده؟ داخل اقليم دارفور مسيطر عليه دعم السريع، وده كلام دولة ما بتقبله نهائي يا صاحبي. اليوم تمكنت قواتكم يا صاحبي، قوات الدعم السريع بسط سيطرتها على المدينة، فتك ومتك. وموسى هلال يا صاحبي قام ريش يا مان، وبتقوم ريش بس لانه انت غلطان يا صاحبي. وهنا القضية دي ما فيها ود عمي لا ود خالتي لا بتاع، والله العظيم الشغل ده يقبل القسمة اثنين، يا معانا يا مع الخيانة يا صاحبي. بقيت مع الخيانة بس انفرز لنا بغاية بس تركب، اقسم بالله الشمس فوق يا قريبك. بقيت جاهزية سرعة جغم سرعة حاسم دولة تاسيس الدولة الجديدة تمشي معانا لقدام يا صاحبي، امورك طيبة وتقعد في دارفور هنيئا لك يا صاحبي. لا عامل هنا كراع هنا وكراع هناك وبتنبذ تستغل الدناي، ما في كلام زي ده. وسام الفلوس يا صاحبي رافع لك شنو؟ يقول لك يا اخي قبيلة المحامد، اوي ما في محمود بيشاكل لكم، ولا في مهاري ولا في مسير ولا حازمي ولا هلباوي ولا سلامي ولا القبائل بتاعت دبوك دي كلها، ما في زول تاني بيداوس لكم يا صاحبي. ناس اللي يعرفوا يا صاحبي، ولا دبوك ده اللي يعرفوا ذاته عدوهم الاساسي منو، وعرفوا والله مش لو مسلم جبت زول منك من السما نازل بالحبل ده، قلت ده نتبعه عشان نداوسه الدعم السريع او نداوس مع الدولة 56، والله موضوع زي ده فوتوا. الناس دي عارفه قضيتها وعارفه بتحارب لشنو، وعرفت عدوها الاساسي اصلا منو. فانتوا بتتعبوا في نفسكم يا مان، كوركو كده وتسكتوا بس. موسى هلال يا صاحبي شله وراح يا مان. الان يا صاحبي مستريحه داخل شنو؟ داخلها حكومة تاسيس، قفل شنو؟ واحتفل. دارفور نظيفة يا معلم، ما في اي كلام في الكلام ده. جاهزية، الف الف مبروك الجغم، والف مبروك الحسم يا تشاو ragazzi، finito.